والضحى سے آپ کو محظوظ فرما رہے تھے استاد القراء والحفاظ محترم جناب قاری عنایت اللہ امین صاحب، اللہ کریم ان کی آواز میں سوز و گداز میں مزید حلاوتیں اور برکتیں نازل فرمائے۔ حضرات توجہ کیجئے، میں اس پروگرام کو، اس محفل کو آگے بڑھاتا چلوں۔ اب آپ کے سامنے بہت ہی خوبصورت آواز میں مختلف قرات میں آپ کے سامنے تلاوت کلام مجید کے لیے میں دعوت دینا چاہتا ہوں استاد العلماء، استاد القراء محترم جناب قاری ریاض احمد عزیزی صاحب، مدیر المعہد العالی لاہور، وہ تشریف لاتے ہیں اور اپنے مخصوص انداز میں آج کی اس محفل پاک میں تلاوت کلام الہی سناتے ہیں۔ محترم جناب فضیلت الشیخ قاری المقری قاری ریاض احمد عزیزی صاحب حفظہ اللہ تعالی۔ چند سال پہلے یہاں آنا ہوا تھا، چھوٹی سی مسجد تھی، اب ماشاءاللہ مسجد کی توسیع اور مسجد کا ماحول دیکھ کر بہت دلی خوشی ہوئی۔ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی جن دوستوں نے جس محبت سے یہ اللہ کا گھر بنایا ہے، اللہ کریم ان سب کا گھر اپنی جنت الفردوس میں بنائے اور انہیں اللہ تعالی جزائے خیر عطا فرمائے، دنیا آخرت میں اس کا بہتر بدلہ صلہ عطا فرمائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہی ہم اپنے میزبان کے لیے بھی دعا گو ہیں، محترم جناب قاری ساجد صاحب، کہ اللہ کریم انہیں نرینہ اولاد عطا فرمائے اور اللہ کریم انہیں یہ رونقیں اور بہاریں عطا فرمائے۔ ہم سب دعا کرتے ہیں ربنا لا تذره فردا وانت خير الوارثين، ربنا هب له ذرية طيبة انك سميع الدعاء، ربنا هب له من الصالحين۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ يا
أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور بسم الله الرحمن الرحيم كلا بل تحبون العاجلة
وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة
والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. والضحى والضحى